حياك الله. أهلا يا أخي. ما شاء الله، حياك الله، صوت جميل. الله يحفظك يا رب. الله يحفظك. حياك الله. حياك الله. من أين يا شيخ؟ أنا من البوسنة. ما شاء الله ما شاء الله. البوسنة والهرسك، لكن عايش بالسعودية في المدينة المنورة. ما شاء الله، حفظك الله الله وإياك. يحفظك. أنت من وين؟ ما شاء الله، باكستان. حياك الله. حياك الله يا أخي. تفضل اقرأ. تفضل تفضل تفضل. تبغى تقرأ؟ اقرأ أنا أسمع إن شاء الله. طيب. هل عندك ممكن يعني تضع أو كتم، يعني كتم الصوت، عشان في عندك أصوات يعني عندما أنا أقرأ يعني. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم في يعني ما شاء الله في كثير طلاب يعني من باكستان في الجامعة الإسلامية في المدينة، ما شاء الله في كثير. نعم نعم يا شيخ. أيوة. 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 في زملاء يعني من باكستان. أيوة. الله يحفظكم يا رب. الله يحفظكم. تفضل تفضل. تبغى تقرأ شيء؟ تفضل إذا أنا تحب تشارك تقرأ. أيوة. أقرأ آية، مقطع من سورة أي. تفضل أي شيء، يعني أي شيء تحب تقرأ. شرفنا والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله يا أخي. ما شاء الله قراءة. ما شاء الله والله نورتنا والله. شرفتنا. جزاك الله خير يا شيخ. بارك الله فيك. أبغى كل بث إن شاء الله إذا عندك وقت تشارك معنا إن شاء الله وتقرأ شيء كذا. إن شاء الله إن شاء الله إذا فرغت وقتا فراغا إن شاء الله سآتي إليكم ما شاء الله. وسأتصل بكم إن شاء الله. الله يحفظك يا رب. الله يحفظك.